السلام عليكم، ازيكم يا اصدقاء؟ يا رب تكونوا بخير. اولا حابه اشكركم جدا على كل تعليقاتكم وكلامكم الجميل على الفيديو اللي فات. حقيقي ممتنه جدا ليكم وكل كلامكم الجميل، فبجد شكرا. ثانيا لاحظت في كتير من الكومنتات ان الاغلب عنده مشكله مع الاحياء، سواء انه نسيها او اصلا وقع منه حاجات او مش بيعرف يحلها ومش بيعرف يوصل للاجابه الصح او بيغلط كتير. فالنهارده جاي اكلمكم اكتر عن الموضوع ده. مشكله الاحياء تتلخص كلها في انك تفهم النقاط الرئيسيه على كل باب وتحل كتير وتعرف السؤال ازاي يتحل، وده بالظبط اللي بيهتم بيه دكتور احمد الجوهري في معسكر الاحياء. الدوره الاولى من المعسكر انتهت والدوره الثانيه بدات للي ملحقش الدوره الاولى. ببساطه المعسكر هيلم لك اول 3 ابواب، يعني حوالي تلتين المنهج، سواء انت مذاكر وعايز تراجع اصلا او انت ناسي وعايز تلم الحاجات اللي وقعت منك. اللي بيميز المعسكر انه بيذكرك باهم النقاط الرئيسيه في كل باب، بحيث انه يكون مغطي كل اجزاء المنهج فتسترجع المعلومات اللي انت نسيتها بكل سهوله. كمان كوزات اسئله على الباب مع فيديوهات حل الاسئله دي بالتفصيل. اهم حاجه ان دكتور احمد الجوهري هيفهمك ليه اختار الاجابه دي والباقي ليه مستبعد، وده اللي لاحظته في اغلب الفيديوهات. كمان الاسئله فيها افكار جديده هتزود لك معلومات، واللي لاحظته برضو ان فيديوهات الحل اكتر بكتير من فيديوهات الشرح، لان المراجعه بالحل بالنسبه لي افضل بكتير جدا من مجرد قراءه الباب من غير ما تحل، لان الحل بيزود لك افكار جديده، كمان بيديك معلومات زياده. فان انت تقرا الباب بس من غير ما تحل بالنسبه لي حاجه مش افكتيف، لان الحل بيخليك تعمل برين ستورمنج كده للافكار، وكمان تختار الاجابه الصح وتستبعد الاجابات الغلط، فده هيخليك ان انت تبقى مركز في كل اختيار. فحاول بجد وانت بتراجع اي ماده ان انت تراجع بالحل، مش تراجع مجرد قراءه وشرح واعاده بس للمنهج، لان بالحل انت بتحفز مخك اصلا ان هو يفتكر مجرد ما هو يستبعد الاجابات الغلط ويختار الاجابه الصح. فانت بتحفز مخك ان هو يفتكر واحده واحده، ومع الوقت خلاص هتفتكر كل حاجه. كمان في حاجه حبيتها وشايفه ان هي ميزه كبيره جدا، ان الكوزات اللي انت حلتها موجوده PDF بالحل بتاعها، ومكتوب السؤال وتحت كل سؤال تفسير الاجابات وليه اخترنا الاجابه دي وما اخترناش الاجابات التانية. فده هيوفر عليك وقت كبير جدا انك معاك الاسئله محلوله، فتقدر ترجع للسؤال اللي انت غلطت فيه بكل سهوله وتراجعه، احسن ما تضيع وقت ان انت تقعد تنقل السؤال في مكان تاني، فده هياخد منك وقت كبير قوي. فبالنسبه لي وجود الاسئله محلوله PDF دي نقطه حلوه قوي. واهم نقطه بالنسبه لي واللي على اساسها بختار المنصه دي او لا، هي هل هيتم الاجابه على اسئلتي اللي انا هسالها ولا لا. المعسكر برضو موفر الموضوع ده عن طريق جروب تليجرام موجود لاعضاء المعسكر. الجروب ده بيتفتح في ايام معينه وتقدر تبعت عليه سؤالك وهيجاوب عليه. فبجد انا شايفه انها فرصه كويسه جدا جدا انك تلم اول 3 ابواب قبل المناعه، بحيث انك تبقى داخل المناعه والDNA والRNA وانت مطمن انك مراجع اللي فات وكمان حلل عليه اسئله ومزود معلوماتك وافكارك فيه. فعن طريق جدول المعسكر انك تسمع فيديو النقاط الرئيسيه بتاع كل باب، بعد كده انت تحل بنفسك الاسئله، بعد كده تسمع فيديوهات الحل بتاع الاسئله دي وتعرف غلطاتك وتزود افكارك ومعلوماتك. كمان موجود الاسئله PDF تقدر ترجع لها في اي وقت، وده هيوفر عليك وقت. فده بجد حاجه تحفه جدا، هتبقى فرصه للي وقع منه حاجه يلمها، كمان اللي مذاكر اوريدي وعايز يزود معلوماته وافكاره هتبقى فرصه حلوه جدا. كمان برضو حاجه مهمه قوي ان السعر جدا جدا رمزي مقارنه بالمحتوى وكميه الحاجات اللي المعسكر هيوفرها لك. فحقيقه انا شايفه ان السعر جدا رمزي مقارنه بكل الحاجات دي، من متابعه وحل كتير وكمان اسئله حل وكمان تقدر تبعت سؤالك. فبجد شايفه ان هي فرصه عظيمه جدا، ففرصه ما تضيعوهاش ابدا. وافتكروا ان اهم حاجه في الاحياء انكم تزودوا معلوماتكم باستمرار وتحلوا كتير وتعرفوا غلطاتكم، والحل ملوش اي لازمه لو انت ما استفدتش من اخطائك. فبجد اهم من كتر الاسئله واهم من كتر الكتب اللي انت بتحلها انك تستفيد فعلا من السؤال ده وتطلع باكبر استفاده وتعرف انت غلطت في ايه، وما تكررش الحاجه اللي انت غلطت فيها دي تاني، لان بجد اسئله كتير من غير ما تبقى مركز في السؤال ومن غير ما تستوعب الغلطه اللي انت غلطت فيها وما تغلطش فيها تاني، فبجد الاسئله دي ملهاش فايده. فحاولوا ان انتوا تستفيدوا من اخطائكم وما تكرروهاش تاني، وبجد ان انتوا تغلطوا كتير وان انتوا تستفيدوا من اخطاء جديده كل مره، وان انتوا تزودوا معلوماتكم وتزودوا افكاركم كل مره، فدي حاجه حلوه قوي. اوعى تزعل على عدد الغلطات اللي انت غلطت فيها طول ما انت بتزود افكارك ومعلومات، لان بجد وقت الامتحانات هتكتشف ان انت عندك معلومات كتير وافكار كتيره جدا استفدتها من الاسئله واستفدتها من كتر الحل. ودايما دونوا الحاجات اللي انتوا غلطتوا فيها بحيث ان انتوا تراجعوها باستمرار، فده هيسهل عليكم وقت المراجعه جدا انكم معاكم كل الافكار اللي انتوا غلطتوا فيها، فهيسهل عليكم ان انتوا تراجعوها. وحقيقي نصيحه مهمه جدا جدا ان الحل اهم بكتير من الشرح. المهم ان انت وانت بتذاكر او بتسمع الشرح لاول مره انك تكون مركز فيه وتفهم الحاجه الرئيسيه اللي الموضوع بيتكلم عليها وتفهمها كويس جدا وتستوعبها كويس جدا، وبعد كده تحل كتير. فبجد حل اكتر ما بتذاكر، وما تزعلوش ان انتوا تغلطوا كتير في الاحياء بالنظام الجديد محتاجه تفكير عميق جدا، وكمان الاسئله ساعات بتبقى مقفره شويه، فبجد ما تزعلوش لو انتوا غلطتوا كتير في الاحياء. عايزه اقول لكم ان انا طول السنه ما قفلتش اي امتحان احياء خالص، حتى امتحان اخر السنه ما قفلتوش، ويعتبر ما فيش حد قفله اصلا.
او اللي ناقص درجه او درجتين او كده. فبجد ما تزعلوش ان انتوا بتغلطوا كتير في الاحياء، المهم ان انتوا يكون دايما عندكم عزيمه واراده قويه انكم تحلوا اكتر وتستفيدوا اكتر من اخطائكم وتغلطوا اكتر. عادي ان انت تغلط، المهم ان انت ما تكررش الغلط ده تاني. وبلاش تحلوا الاسئله المعقده جدا والكتب المعقده اللي هي اصلا بتختبركم في معلومات مش عندكم في المنهج وفي كليات طب وفي كليات علوم. فبجد ابعدوا عن الكتب دي، لان هي هتقلل ثقتكم في نفسكم اصلا ومش هتضيف لكم اي معلومات جديده. زي الاسئله في الفيزياء اللي بتبقى معقده جدا، هو مش بيختبرك في معلومه عندك في منهج الفيزياء، هو بيختبرك في معلومه اصلا في الرياضيات انت عارفها ولا لا. فالاسئله دي ابعدوا عنها وانتم مطمنين، ومش هتزود لكم اي حاجه، بالعكس هي ملهاش اي اهميه اصلا. بس ده كان فيديو النهارده، اتمنى بجد انكم تكونوا استفدتوا اي حاجه. هسيب لكم لينك المنصه تحت في الديسكربشن. بجد فرصه المعسكر فرصه عظيمه جدا، ما تفوتوهاش. وعايزاكم تفتكروا الفتره دي جمله دايما كان مستر رضا الفاروق بيقولها لنا، وهي انما النصر صبر ساعه. انا حرفيا كنت بطبق الجمله دي بالحرف، كنت واخداها بالحرف مش بالمعنى المعنوي. فكنت دايما لما بتعب من المذاكره اقول انما النصر صبر ساعه، اكمل ساعه كمان، بعد ما الساعه تخلص افضل اقول لنفسي انما النصر صبر ساعه. فكنت بطبق المعلومه دي حرفيا. بس طبعا لما اكون خلاص جبت اخري فخلاص يعني. بس افتكروا دايما الجمله دي، انما النصر صبر ساعه، علقوها قدامكم. بس ده كان فيديو النهارده، اتمنى بجد انكم تكونوا استفدتوا اي حاجه ولو بسيطه. سلام.